طارق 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 لا ترجع، انت شو دخلك انت معنا؟ منو؟ في احد يضرب سكين. طارق عندك احد؟ في الدريشه مع برا وفيها الفيوز من فوق. الله يلعن ام. انا شنو جيت عندك انا؟ glass glass glass. شنو تجي؟ ادخل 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 علي، ادخل علي، ادخل ورا. فيوز. امشوا امشوا يا عيال، تكموري يا زاحف. لا حد يطلع، لا حد يطلع ابد. ادخل ادخل. فيوز ما قال glass. لا فيوز فوق. قفل قفل قفل. العنوس كلكم انحشرتوا عندي. ايوه. ما ليش كلنا. يا عيال واحدة بواحدة. فوق عيال. اخوي ذا. لا يا حمار! والله اني حاسبك ضدي. يلعن ام السباكة! والله اني حاسبك ضدي تفكر. زق يا شيخ مو بالدرجة. كيف؟ كيف طاح؟ حرام والله اني هاج. كيف رمى السباكة؟ ما هي فخ. انحشرت الحين. لا لا رحت قدم عليا. لا يا زين انت. يلعن ام دمجت ما تموت. لا يا شيخ لا يصير قلب تشعر اشوى. كم بنقي 140. والله تشوفه قاعد يعلق. ما ادري. يبيلي معاك، يبيلي بس شاشة. هاكس! الشعب اللي معك الحين.